جماعة انتوا متخيلين ان الازازة البتاع دي ايه ده؟ ايه ده؟ مية النار دي ب$5550 الا سنت. يعني دي تشتري شقة في مصر. ايه ده؟ تشتري شقة والله. ايه ده؟ ليه؟ ليه يا جماعة؟ اوعي تكسريها الله يبارك لك. افتحها لي يا ابو عم والله يخليك. طيب الله يخليك. ليه يا جماعة؟ ليه؟ اوعي تكسري، هو محنطها اصلا. ليه؟ 30 years old وديت دي 21 سنة ب1300. حلوة دي، عليها عرض. حنينة في الحنين. يا نهار اسود، هي ايه الارقام دي؟ يا ولاد؟ ليه؟ اما لو كانت حلال. حرام بجد. ايه ده؟ استنى بص دي بص دي ب1300. رخيصة. شايفة ايه؟ لا انا مش قادر. شايفة انا دايخة. بصوا دي ب$580 الا سنت. ليه؟ لا ب1000 انا علقت. $1600. ب1600 بس مش حلوة. عارف ليه؟ ما معهاش فتاح. اهو جايب الكارت بتاعها. ايه ده؟ دست باك ده؟ الكارت بتاعها كاكالوج يا اخي، كاكالوج. مين عملها؟ طب داري عليه بقى. ايه ده؟ ليه؟